السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جميلة جدا وبسيطة وسهلة في نفس الوقت. غرزتنا النهاردة هي غرزة العمود المتقاطعة. الغرزة بتاعتنا تصلح لعمل الشنط، تصلح لعمل البلوزات والبلوفرات، وكمان نقدر نعمل بيها مفروشات ونقدر نعمل منها بطانية بيبي سهلة جدا وبسيطة. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاصة بيها بتكون مضاعفات رقم 4، وفي النهاية بزود 3 سلاسل، يعني بضاعف رقم 4 أكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا محتاجاه، وبعد كده بزود 3 سلاسل بنترك منهم سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وبنكمل وبنشتغل على تاني سلسلة. طيب ايه الغرز اللي بنشتغل بيها النهاردة في غرزتنا؟ بنشتغل بغرزة الحشو وبغرزة العمود بلفة، وطبعا السلسلة أساس معانا. يلا بينا نشوف هنبتدي غرزتنا ازاي. وأول حاجة طبعا هنقولها مع بعض، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنبتدي نشتغل. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بتاعي حلقة على الهواء بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الخيط وهلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط هشده وهقفل عقدة البداية. هنبتدي نعمل بقى مجموعة من السلاسل تكون من مضاعفات رقم 4، وفي نهاية العدد خالص بنزود 3 سلاسل. عشان تعملي سلسلة بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها كده 1 2 3 4. ارجع تاني 1 2 3 4، يعني بنعد 1 2 3 4 وبنفضل 1 2 3 4، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه من عدد الاربعة. بالشكل دوت ضعفت رقم 4 6 مرات، وبعد كده في النهاية خالص بزود 3 سلاسل 1 2 3. اول سلسله منهم ما بشتغلش فيها، بسيبها وبعتبرها ارتفاع غرزه الحشو. بروح اشتغل في تاني سلسله. بنشتغل السطر الاول كله بغرزه الحشو. بنشتغل في السلاسل ازاي؟ بندخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، او بدخل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف، وبيكون طبعا تحت الابره الحلقه الاماميه الفرونت لوب. بيكون معايا على الابره حلقه، بسيب اول سلسله طبعا واروح لرقم 2 ادخل فيها في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط بتاعي واخرج. بيكون عندي على الإبرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده، بكون عملت أول غرزة حشو. تاني بكرر، بيكون عندي حلقة على الإبرة، بدخل فراغي السلسلة اللي بعد اللي اشتغلت فيها في الحلقة الخلفية الباك لوب، أسحب الخيط وأخرج. معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين 1 2، وهكذا طبعا السطر بتاعي كله بشغله بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين لغاية ما بخلص كل راوند بتاعي بغرز الحشو. طيب الغرزة بتاعتي بتكون سطر بغرزة الحشو وسطر بغرزة العمود. هنشوف دلوقتي، هنكمل مع بعض ونشوف شكلها ايه مع بعض. بكده بكون خلصت الراوند بتاعي كله بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر اللي جاي بيكون بغرزة العمود بلفة، وبتكون معانا كمان غرزة العمود المتقاطعة. برتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول غرزة معايا في الراوند بتاعي. زي ما احنا شايفين ال3 سلاسل دول هيكونوا فوق اول فراغ. احنا لما بنيجي نشتغل في السطر التاني بنشتغل تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين اهو. الفراغات اللي بتكون تحته اللي احنا شايفينها الصغيرة دي، بصوا الفراغات دي هي اللي بشتغل فيه. طيب اول فراغ انا اشتغلت فوقيه ريدي كده خلاص ال3 سلاسل، مش هشتغل فيه تاني. طيب هنروح نشتغل فين؟ انا هشتغل طبعا تاني فراغ هسيبه بردك. طب هتسيبيه ليه؟ هرجع له بعدين، يعني انا مش هسيبه خالص، هسيبه دلوقتي وارجع له بعدين. هشتغل بقى عمود بلفة في الغرزة رقم 3 و4 و5، يعني على 3 غرز بعد طبعا الغرزة اللي انا بسيبها. بيكون معايا على الابره حلقه، وبنشتغل بغرزه العمود. عشان نشتغل غرزه العمود بيكون معاكي حلقه، بلف الخيط لفه واحده، بيكون معايا كده حلقتين. هسيب بقى الفراغ، احنا طبعا الفراغ الاول ما اشتغلناش فيه لان فوقيه 3 سلاسل اللي احنا ارتفعناهم. هسيب الفراغ اللي بعده واروح لرقم 3، ادخل تحت حرف الفي، بيكون عندي حرف الفي بالضلعين بتوعه على الابره. الف الخيط واسحبه واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم كده عمود. الفراغ اللي بعده كمان عمود 2، الفراغ اللي بعده رقم 3 كمان عمود. رقم 3 بالنسبة للأعمدة يا جماعة، لكن هو رقم 5 بالنسبة للفراغات اللي تحت. كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت ال3 سلاسل، سبت الفراغ رقم 2 لان ال3 سلاسل كانوا فوق الفراغ رقم 1 اهم. الفراغ رقم 2 سبته ما اشتغلتش فيه، رحت الرقم 3 و4 و5 واشتغلت فوق كل واحد فيهم عمود بلفة. طيب هرجع تاني دلوقتي بقى واروح اشتغل عند الفراغ رقم 2.
طيب ازاي يا رندا هنرجع له تاني؟ شايفين انا عندي حلقة على الابرة، هلف الخيط بالشكل دوت يبقوا حلقتين، واروح اعمل هرجع بايدي كده. شايفين الفراغ بقى اللي هو حرف الفي بتاع الغرزة بتاعتي اللي انا كنت سايباها اهو، هدخل فيه ومن الخلف هلف الخيط واسحبه تاني واشد الخيط بالشكل دوت على الثلاث اعمدة بتوعي بالمنظر ده. بقى عندي كده 3 حلقات العمود بلفة بتاعي، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. شايفين بالشكل دوت؟ بقى انا كده الغرزة اللي انا سبتها اشتغلت فوقيها زي ما احنا شايفين. طيب هتقولوا لي طب والعدد بتاعها اللي فوق؟ ما تنسوش ان احنا كده اشتغلنا عمود 2 3، والعمود الرابع بدل ما كنت هشتغله في البداية اشتغلته هنا في النهاية وخليته جاي بشكل متقاطع من ورا وقدام على الثلاث غرز بتوعي زي ما احنا شايفين. اذا العدد بتاعي كده بقى صحيح من تحت ومن فوق. طيب نرجع تاني نكرر في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. المفروض هنعمل ايه عشان نكرر نفس الفكرة دي؟ انا اخر فراغ اشتغلت فيه اهو، هسيب بقى اللي بعده مش هشتغل فيه، هروح للتلاتة اللي بعدهم واشتغل فيهم. هلف الخيط تاني على الابرة، ده انا اخر واحد اشتغلت فيه، اللي بعده مش هنشتغل فيه، هروح للي بعده على طول واشتغل عمود بلفة كده واحد، واللي بعده كمان عمود اتنين، واللي بعده كمان عمود تلاتة. غرزتنا بتكون غرزة من الغرز المميزة جدا وجميلة في كل حاجة، هتستخدميها كمفرش كبلوزة كشنطة كطاقية، اي حاجة تقدري تعمليها بغرزتنا النهاردة جميلة جدا. كده عملت الثلاث اعمدة، فاضل لي الغرزة اللي انا سبتها. طبعا المفروض ان انا ارجع لها تاني وارجع اشتغل فيها تاني. كده معانا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين زي اي عمود بلفة بنشتغل. برجع بايدي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ده حرف الفي طبعا اهو، بصوا اهو للغرزة بتاعتي الفراغ ده واضح. بلف بايدي بدخل في الفراغ بتاع الغرزة اللي احنا طبعا سبناها، ومن الخلف هسحب الخيط بتاعي وهخرج واشد الخيط اسحبه بالشكل دوت عشان خاطر طبعا ياخد نفس العرض بتاع الثلاث اعمدة اللي احنا عاملين الكروس عليه. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. شايفين شكل الغرزة بتاعتنا قد ايه جميل؟ نرجع تاني نكرر مع بعض. هلف الخيط على الابرة لفة واحدة، بسيب الفراغ دوت، ده اخر واحد اشتغلنا فيه العمود ده. هسيب اللي بعد منه، هروح للي بعد منه 1 2 3، نشغل فوقيهم عمود بلفة فوق كل غرزة من الثلاث غرز دول. كده 1 2 3. طيب بعد ما خلصنا التلاتة هلف الخيط على الابرة وهاجي هرجع بايدي كده، هنزل تحت حرف الفي للغرزة اللي انا سبتها اللي هو الفراغ طبعا اللي سبته، ومن الخلف هسحب الخيط وهخرج واشد الخيط بتاعي على الثلاث اعمدة بتوعي كده بالشكل ده اهو، بريحهم. بعد كده بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وبكمل لغاية نهاية الراوند بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت الراوند بتاعي، ما بقاش عندي غير غرزة واحدة بس زي ما احنا شايفين. هلف الخيط وهدخل فيها اشغل غرزة عمود بلفة واحد، بحيث ان هي هتكون طبعا عمود في البداية اللي هو زي 3 سلاسل دول، وعمود في النهاية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ برتفع بقى سلسلة واحدة بس، وبلف شغلي الناحية التانية، وهبتدي اشتغل على كل الغرز اللي تقابلني غرزة حشو سنجل كروشيه فوق كل غرزة من الغرز اللي تقابلني، وبالشكل دوت برجع تاني بنفس العدد اللي كان معايا في السطر الاول زي ما احنا كنا بالظبط. كل الغرز اللي تقابلني بشغل فوقيها غرزة حشو. هكمل بقى السطر بتاعي بغرزة الحشو كله بغرزة الحشو، وبعد كده ارجع لكم. بس قبل ما طبعا اسيبكم واروح اكمل السطر بتاعي، عاوزة اقول لكم ان غرزتنا دي ليها طريقة تانية نقدر نشتغلها بيها، مش هشرحها في الفيديو دوت، لكن هشرحها لكم في فيديو تاني عشان خاطر ما تتلخبطوش ما بين الطريقتين، لان كل واحدة فيهم بتختلف في الاداء خالص عن الغرز يعني الطريقة التانية. فعشان كده مش هينفع ان انا اشرحها معاكم النهارده، لكن طبعا الامانه العلميه تستوجب ان انا اقول لكم طبعا ان ليها طريقه تانية نقدر نشتغلها بيها. وانتوا عارفين ان انا دايما بحب اشرح لكم كل حاجه ممكن تكون تخص اي غرزه معانا، بحيث ان احنا لو شفنا اي حاجه معموله من اي غرزه تكون سهله وعارفين هي معموله بايه ومعموله ازاي بالظبط. هكمل السطر وارجع لكم.
رجعت لكم تاني وكده خلص الراوند بتاعي، مفيش غير اخر غرزة، ولازم ناخد بالنا ان اخر غرزة هتكون فوق ثالث سلسلة ارتفاع في السطر طبعا اللي قبله. بعد كده هكرر السطر طبعا رقم 2، هرتفع بسم الله 1 2 3 وارجع الف الشغل بتاعي الناحية التانية واكرر السطر رقم 2. غرزتي كلها من اول طبعا ما تبتدي السطر رقم 2 لغاية فوق بتفضلي تكرري السطر رقم 2 والسطر رقم 3، 2 و3 2 و3. تاني برجع اسيب، انا طبعا ده ارتفعت الثلاث سلاسل فوق الفراغ الاول، وده مش هشتغل فيه تاني لان فوقيه 3 سلاسل. هسيب بقى الفراغ رقم 2 واروح لرقم 3 واشتغل غرزة عمود بلفة، ده 1، والغرزة اللي بعدها كمان عمود بلفة كده 2، والغرزة اللي بعدها كمان عمود يبقى 3. بعد ما خلصت 3 غرز من غرزة العمود بلفة هلف الخيط وارجع تاني للفراغ رقم 2 اللي انا كنت سايباه بالشكل ده. الف الخيط بتاعي واخرج واشد الخيط لفوق كده. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا عندي زي ما احنا شايفين كده بالشكل دوت. بنشتغل نفس السطر بتاعي رقم 2 واكرره بقى على مدار الراوند بتاعي كله، والسطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر طبعا اللي هو الحشو، واللي بعده تكرار للسطر رقم 2 وهكذا. طبعا بلف الخيط بسيب فراغ وبروح للتلاتة اللي بعده بشتغل وبكمل، وفي نهاية الراوند طبعا بيكون عندي عمود بلفة زي اول السطر بردك، لا زي ما انا عندي عمود بلفة. زي ما احنا شايفين بالشكل ده بكون وصلت لنهاية الفيديو بتاعي النهاردة ونهاية غرزتنا النهاردة. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم، واكون شرحتها بطريقة سهلة وبسيطة عليكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.